بعد الصفقات الكتيرة اللي حصلت في الدوري السعودي، في سؤال مهم لازم نسأل نفسنا بيه: هل الصفقات دي هتأثر على المنتخب السعودي بالإيجاب أم السلب؟ بعد صفقات كتير بقت موجودة في الدوري ولاعيبة كتير زي رونالدو ومحرز ونيمار وفيرمينيو وبنزيما ولاعيبة كتير جدا جدا جدا، في ظل النجوم الكبيرة جدا جدا اللي جات الدوري السعودي، هل هيبقى في تنافسية للعيبة السعودية وهيقدروا ياخدوا أماكنهم في الملعب، ولا اللعيبة دي هيتقضى على فرصهم للحصول على اللعب؟ من المنظور الإعلامي والتسويق، السعودية كسبت كتير جدا جدا جدا، ولكن على مستوى المنتخب أظن المنتخب السعودي هيخسر كتير كتير كتير، وخصوصا ان في لعيبة كتير كانت بتلعب أساسية مش هتبقى موجودة خالص. بكل بساطة سالم الدوسري نجم المنتخب السعودي ازاي هيلعب في وجود نيمار وسالكوم ومتروفيتش وكل اللعيبة اللي موجودة في الهلال؟ المعيوف حارس المرمى ازاي هيلعب في وجود بونو؟ وده مثال بسيط، ده غير النصر وغير الاتحاد وغير الاهلي وغيرهم من الفرق. هل الصفقات دي هتأثر على المنتخب السعودي ولا لا؟ ولو عجبك الفيديو ما تنساش تقول لنا رأيك في الكومنتات وتعمل لايك وسبسكرايب. السلام عليكم.